ما هو احتقان الحلق؟ احتقان الحلق أو التهاب الزور هو عرض بيحصل لما الأغشية المبطنة للحلق تلتهب أو تتأثر بأي مسبب خارجي، واللي بيحصل ببساطة إن الحلق بيتورم وبيبدأ يظهر إحساس الألم أو الحرقان، خصوصا وقت البلع. ممكن تحس كأنك بتبلع سكينة أو شوك، أو إن في حاجة في زورك مش عايزة تنزل. في ناس بتحس بيه على شكل إحساس حكة أو دغدغة مستمرة أو جفاف، وفي ناس تانية بيكون الألم شديد لدرجة تخليهم مش قادرين يشربوا حتى مية. والأعراض اللي بتيجي معاه كتيرة جدا وبتختلف حسب السبب. ممكن تلاقي حرارة، بحة في الصوت، كحة، صداع، أو حتى ألم في الودن. وفي الفيديو ده هنفهم الفرق بين كل حالة، علشان لما يجيلك الاحتقان تعرف انت في أنهي نوع وازاي تتصرف صح من غير ما تضيع وقت أو تاخد علاج مش مناسب. بس المهم نعرف إن احتقان الحلق مش مرض في حد ذاته، هو عرض أو علامة لمشكلة تانية بتحصل في الجسم وبتأثر على المنطقة دي. المشكلة مش في وجود الاحتقان، المشكلة ليه بيحصل أو إيه سببه. فيروس، بكتيريا، حساسية، ارتجاع، وكل سبب ليه طريقة مختلفة. وده ياخدنا لتاني نقطة، وهي الأسباب المختلفة لاحتقان الحلق. مش كل احتقان حلق سببه برد، والغلط الكبير اللي ناس كتير بتقع فيه إنهم بيتعاملوا مع كل وجع حلق بنفس الطريقة، يا إما بياخدوا مضاد حيوي على طول، يا إما بيستنوا بالأيام لحد ما الحالة تسوء. لكن الحقيقة الأسباب كتير، وكل واحد فيهم محتاج تعامل مختلف. تعالوا نبدأ بأشهر الأسباب. أولا الأسباب الفيروسية، ودي شائعة جدا وبتمثل حوالي 80% من حالات احتقان الحلق. زي إيه؟ زي نزلات البرد والإنفلونزا. والفيروس هنا بيهيج الأغشية في الحلق وبيسبب التهاب بسيط إلى متوسط. المريض بيشتكي من احتقان، عطس، كحة، شوية حرارة، وممكن صداع أو إرهاق عام. والمميز هنا إن الأعراض بتكون موزعة على الجسم كامل، مش بس على الحلق، وغالبا بتتحسن لوحدها من غير مضاد حيوي في خلال من 3 ل 5 أيام. ثانيا الأسباب البكتيرية، ودي اللي بتحتاج تركيز شوية عشان في بعض الحالات منها بنحتاج مضاد حيوي. وأشهرهم التهاب الحلق البكتيري بسبب بكتيريا اسمها ستريبتوكوكس بايوجينز. علاماتها إيه؟ ألم حاد في الزور، صعوبة بلع واضحة، حرارة عالية أكتر من 38.5، والغدد الليمفاوية بتبقى متورمة في الرقبة، وأحيانا بيبقى في بقع بيضة على اللوز. والفرق هنا إن الأعراض بتيجي فجأة وبشدة، ومفيش كحة أو رشح زي البرد، وده اللي بنسميه ستريب ثروت. ولو اتشخص صح بيحتاج مضاد حيوي مخصوص بعد تحليل سريع يتعمل لنوع البكتيريا ده. ثالثًا الأسباب غير المُعدية، ودي ناس كتير مش بتفكّر فيها لكنها شائعة جدًا خصوصًا في دول الخليج والمناطق الجافة، ومن ضمنها الجفاف واللي بيحصل لو التكييف شغّال 24 ساعة خصوصًا وقت النوم، قِلّة شُرب المَيّة، التنفُّس من الفم أثناء النوم، كل ده بيخلّي الحلق جاف، والجفاف ده بيحصل بسببه تشقُّقات وتهيُّج. 2 الحساسية من التراب أو حبوب اللقاح، أو حتى أكلات معينة بتهيج الحلق وتحسسه بالحكة والاحتقان، وساعات بسبب الكحة الجافة. 3 الارتجاع المريئي، وده بيحصل بسبب أحماض المعدة اللي بتطلع خصوصا بالليل، وبتسبب التهاب مستمر وإحساس بشوك وحرقان في الزور. 4 الإجهاد الصوتي، وده بيحصل للناس اللي صوتهم شغلهم، زي المدرسين والخطباء والمؤذنين، لأن استخدام الصوت لفترات طويلة ممكن يسبب احتقان شبه مستمر. رابعا مجموعة الأسباب اللي بتحتاج تدخل طبي عاجل، ودي أسباب أقل شيوع ولكن ما ينفعش نغفلها، زي خراج خلف اللوز، التهابات بكتيرية عميقة بتعمل تورم كبير وبتخلي التنفس صعب، أو التهابات شديدة جدا مع حرارة عالية وتورم في الرقبة. ولو الحالة وصلت لكده لازم تدخل طبي فورا، لأنها ممكن تهدد الحياة لو اتأخرت. وملخص الجزء ده إن احتقان الحلق ليه أكتر من 10 أسباب، مش كلهم بيحتاجوا نفس نوع العلاج، ولو عالجنا السبب الصح الاحتقان بيختفي بسرعة ومن غير مضاعفات. الجزء الثالث معانا النهاردة، إمتى نقول إن الحالة بسيطة وإمتى لازم تروح للدكتور فورا. كتير من الناس بتتلخبط في النقطة دي. أنا دلوقتي صوتي مبحوح وببلع بالعافية، هل أروح للدكتور ولا استنى ولا أبدأ مضاد حيوي من نفسي ولا أعمل إيه؟ والإجابة تعالوا نقسمها بشكل عملي علشان نعرف نميز كل حالة بنفسنا. أولا الحالات البسيطة اللي ممكن نتابعها في البيت، لو احتقان الحلق جاي مع أعراض برد بسيطة
زي العطس وشوية كحة، إرهاق خفيف، حرارة بسيطة أقل من 38 درجة ونص، ومفيش صعوبة شديدة في البلع ومفيش تورم واضح في الرقبة، وبدأت تتحسن تدريجي من يومين لتلات أيام. ساعتها الحالات دي أغلبها فيروسية ومش محتاجة مضاد حيوي، واستخدام المضاد فيها ممكن يضر أكتر ما ينفع. والحالة هنا محتاجة راحة، سوائل دافية، خافض حرارة، غرغرة، ووقت عشان تبقى كويسة. ثانيًا، إمتى نروح للدكتور فورًا؟ لو في أي من العلامات دي ما ينفعش تتأخر. لو الحرارة فوق 38 وبتزيد أو مش بتتحسن، عندك ألم حاد جدًا ومش قادر تبلع المَيّة، عندك تورم في الرقبة أو أسفل الفك، الصوت بدأ يتغير أو يختفي تمامًا، البلع بقى مؤلم جدًا لدرجة إنك مش عارف تاكل، أو لو عندك صعوبة في التنفس أو إحساس باختناق، أو لو استمرت الأعراض أكتر من 5 أيام بدون تحسن، أو لو اتكررت أكتر من مرة في الشهر، ساعتها لازم فحص طبي علشان تحدد هل في التهاب بكتيري أو في خراج أو تورم، أو هل في سبب تانية زي الحساسية أو الارتجاع. ونقطة مهمة، مفيش حاجة اسمها كل ما حلقك يوجعك تاخد مضاد حيوي، لأن الطبيب أو الصيدلي هو اللي بيقدر يفرق بين التهاب فيروسي بسيط وبين حالة خطيرة محتاجة تدخل، وده بناءً على الأعراض اللي عندك وعلى التاريخ المرضي بتاعك. رابعًا، العلاج المناسب حسب السبب. احتقان الحلق مش بيتعالج بوصفة واحدة تنفع لكل الناس زي ما قلنا، أسباب مختلفة وبالتالي العلاج لازم يكون مختلف حسب الحالة. تعالوا نبدأ واحدة واحدة. لو السبب فيروسي وده الأغلب زي نزلات البرد أو الإنفلونزا، في الحالة دي الجسم هو اللي هيقاوم الفيروس، وانت دورك إنك تساعده مش تضغط عليه. وأهم خطوات العلاج هنا الراحة التامة، لأن الجسم محتاج طاقة عشان يركز على المناعة، السوائل الدافية زي اليانسون والزعتر والشوربة الدافية ودي بترطب الزور وبتهدي الالتهاب، الغرغرة بمية دافية وملح ودي طريقة بسيطة وفعالة لتقليل الالتهاب، أقراص الاستحلاب أو بخاخات الحلق ودي بتهدي مؤقتا، ممكن ناخد خافض حرارة زي البارستامول أو الإيبوبروفين حسب حالتك. وممنوع المضاد الحيوي لأن المضاد بيشتغل على البكتيريا مش على الفيروسات، واستخدامه غلط وهيأذي مناعتك ويخلي البكتيريا تقاومه بعدين. طيب لو السبب بكتيري زي التهاب اللوز، مش كل التهابات اللوز بكتيرية، لكن لو الدكتور شخص الحالة على إنها بكتيرية، ساعتها في 3 حاجات أساسية: مضاد حيوي مناسب زي الأموكسيسيلين أو الأزيثروميسين حسب وصف الدكتور، ولازم تكمل الكورس كامل بتاع المضاد حتى لو بقيت كويس علشان نمنع رجوع العدوى. كمان هناخد خافض حرارة زائد غرغرة زائد استحلاب لتسكين الألم. ولو احتقان الحلق بيجي كتير بسبب اللوز وسبب لك مشاكل في التنفس أو النوم، ساعتها ممكن يتم التفكير في استئصال اللوز حسب رأي الطبيب المختص. طيب لو السبب حساسية أو جفاف، دي حالات مزمنة أحيانا وبتحتاج اهتمام بالتفاصيل. وخطوات العلاج: شرب مية كتير خصوصا لو الجو جاف أو بتستخدم التكييف لفترات طويلة، استخدام جهاز ترطيب الهواء أو الهيوميديفاير في أوضة النوم، تجنب الأكلات اللي بتسبب تهيج، البهارات، الشوكولاتة، المكسرات. لو في حساسية موسمية ممكن تاخد مضاد هيستامين بعد استشارة الطبيب. ولو السبب ارتجاع المريء، ممكن تحتار شوية في تشخيصه لأنه بيجي بدون حرارة، لكن الاحتقان بيكون مزمن ومزعج. وخطة التعامل: الأكل الخفيف المتقطع، يعني ما تاكلش وجبة كبيرة مرة واحدة، لأ قسم الوجبات بتاعتك على وجبات صغيرة على مدار اليوم، تقليل الدهون والقهوة والنعناع والشوكولاتة، وما تاكلش قبل النوم بساعتين، وارفع المخدة وانت نايم بحيث وضع الجسم يبقى مرتفع شوية من عند الراس. وممكن تاخد أدوية ضد الحموضة زي الشراب أو حبوب المضغ، أو حاجة زي الأوميبرازول لو الحالة شديدة، ولكن بعد استشارة الطبيب. ولو السبب إجهاد صوتي زي ما بيحصل للناس اللي صوتهم جزء كبير من شغلهم اليومي، ساعتها العلاج هيكون راحة صوتية، يعني بلاش تعلي صوتك بزيادة أو تتكلم كتير، واشرب مشروبات دافية طول اليوم، واعمل تمارين صوتية عند أخصائي تخاطب لو الموضوع متكرر. خلاصة الجزء ده إن مفيش علاج موحد لاحتقان الحلق، لو عرفت السبب هتعرف العلاج، وساعتها هتخف أسرع من غير أدوية ملهاش لازمة ومن غير ما تضيع وقت. الجزء الخامس معانا النهاردة وهو أشهر الشائعات والأخطاء عن احتقان الحلق. احتقان الحلق واحد من أكتر الأسباب اللي بتخلي الناس تروح الصيدلية أو للدكتور، عشان كده في معلومات غلط كتير اتكررت لحد ما بقت حقائق وهي مش صح. تعالوا نوضح أشهر الأخطاء اللي بنشوفها كل يوم. واحد، أول ما زوري يوجعني لازم آخد مضاد حيوي،
وده غلط لأن اللي ما يعرفوش كتير من الناس إن 80% من الحالات سببها فيروس زي ما قلنا، يعني المضاد مش هينفع معاها. والصح إن احنا نستنى من 3 ل4 أيام نتابع الأعراض، ولو في حرارة عالية أو أعراض قوية زي ما شرحنا ساعتها الطبيب هيحدد العلاج. 2. طالما خفيت من بعد المضاد يبقى كان لازم آخد مضاد حيوي من الأول، ودي من أكتر الجمل المضللة. الناس بتفتكر إن التحسن دليل إن المضاد الحيوي كان ضروري، لكن الحقيقة الفيروس بيخف لوحده والمضاد ملوش علاقة بالتحسن ده. كتير من الناس بتتحسن بعد 3 أيام سواء خدوا مضاد أو ما خدوش مضاد، والتحسن مش دليل كافي إن الحالة كانت بكتيرية. 3. أقراص الاستحلاب هي اللي بتعالج الاحتقان. أقراص الاستحلاب أو البخاخات دورها تسكين مؤقت للألم، زي كأنك بتاخد باراستامول للصداع، لكن مش بتعالج السبب، ومش كل نوع مناسب لكل حالة. في أقراص استحلاب طبية بمادة فعالة زي الكلورهكسيدين اللي بتعتبر مطهر وبتسرع التئام القرح وبتهديها، وفي أنواع تانية مجرد نكهة نعناع. لازم تختار صح حسب حالتك وما تعتمدش عليه كعلاج رئيسي. 3. لو شربت عصير برتقال أو ليمون إن ده هيعقم الزور، وده غلط. الحمضيات ممكن تزود الالتهاب، خصوصا لو في تقرحات أو التهاب حاد، والليمون مش بيطهر ومش علاج للفيروس. المشروبات الدافية اللي غير حمضية زي الزعتر أو النعناع أو الشوربة أنسب في المرحلة دي. 4. الغرغرة مش مفيدة ومش ضرورية، ودي واحدة من أقوى المعتقدات الخاطئة، وقليل جدا اللي بيطلب غرغرة عشان احتقان الحلق، مع إن الغرغرة بمية دافية وملح ممكن تقلل الالتهاب وتساعد على طرد الفيروسات والبكتيريا السطحية، خصوصا لو اتعملت مرتين أو 3 في اليوم بعد الأكل على طول. ودي بتبقى بسيطة وآمنة وفعالة وملهاش آثار جانبية. والنقطة المشتركة في كل الأخطاء دي إننا ساعات بنعالج الألم من غير ما نفهم السبب، وده اللي بيخلي الاحتقان يطول أو يتكرر أو يحصل له مضاعفات. 6. الخلاصة إن احتقان الحلق مش دايما محتاج مضاد حيوي، ومش كل ألم في الزور معناها إن فيه التهاب خطير. ساعات بيكون مجرد دور برد بسيط، وساعات تانية بيكون إنذار من مشكلة محتاجة تدخل طبي. وكل ما عرفت تفرق بينهم كل ما هتعرف تتصرف صح وتخف أسرع. وخليك فاكر، الألم لوحده مش كفاية علشان تاخد دوا، السبب هو اللي بيحدد طريقة العلاج. والأهم إنك ما تستسهلش المضاد الحيوي ولا تستنى لحد ما الحالة تسوء. ولو الفيديو ده خلى عندك تصور أوضح عن احتقان الحلق ابعته لأي حد دايما صوته مبحوح أو بيشتكي من زوره، أو حد بياخد مضاد كل شوية لمجرد التعب العام. واكتب لي في الكومنتات هل كنت بتفرق بين أنواع الاحتقان قبل كده، وإيه أكتر حاجة كنت بتلخبط فيها مع التعامل مع وجع الحلق. ولو حاسس إنك استفدت من الفيديو ده شوف الفيديو ده وهتستفيد منه أكتر.